السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم بالدرس الرابع من سلسلة دروس عندما ترى الصوت لدروس الهندسة الصوتية. تحدثنا في الحلقة الماضية كيف نستطيع أن نقوم بعملية تسجيل الصوت، وكلما كان الصوت مسجلا ومأخوذا بكتلة صحيحة نظيفة قدر المستطاع تبعا للبيئة والميكروفون وفتحة مفتاح كسب الصوت أي بين قوسين الجين، هذا يعني أنك قطعت 70% من المهمة. بعد ذلك وفي هذا الدرس سوف نبدأ المرحلة الأولى من إضافة الفلاتر، وهي أهم نقطة. واليوم سوف نتحدث عن فلتر اسمه ال EQ، أي عملية Equalizer، وهو عملية إبراز الصوت والنقاط الهامة به، ومحاولة قدر المستطاع في كل ثانية في كل ذرة من هذه الأمور أن نخفي الضوضاء التي دخلت بينها. تعالوا نشرح الموضوع كما تعودنا بشكل خلينا نقول علمي. دائما نكون كيف بالعربي. بنت، بسم الله، نيو، ونعتبر الأخضر هو الموجة أو الأزرق هو التراك مثلا. الموجة بالأخضر هاي موجة مثلا صوتية، حيكون عكسها تماما قدر الإمكان أحاول أجيبها بهذا الشكل. الضوضاء نعتبرها باللون الأحمر، هاي اللي هي وين؟ أنا أقصد في الأحمر اللي هي هنا وهنا، لكن سيكون دخل ضوضاء خلينا نعتبرها بلون أصفر داخل إيش؟ الموجة نفسها أو معها. شو وظيفة الإيكيو؟ أنا هذا كلام مجازي على فكرة، مش 100%، لكن أحاول أن أوصل الصورة بالطريقة اللي عملناها في الدرس الماضي. لما حذفنا، خلينا نعتبر مثلا اللون الأسود، لما حذفنا هذا الكلام بالقطع وعملية الفيد على شكل مثلث، الفيد حرف اف عشان نتذكره، ونفس الفكرة مكان هيك قصينا هذا الكلام وهذا راح مع القطع. كيف أستطيع بدون ما أؤذي إلى حد ما الموجة الصوتية أن أحذف هذه الأمور بالإيكولايزر؟ وميزة هذا الشيء أنه يبرز الصوت. بعدما نبرزه نقوم بعملية تعريضه للكمبرسر أو الضاغط والمقوي للصوت الذي سوف يكون في الحلقة المقبلة، والذي هو يعتبر من أهم مراحل لتبرز وتقوي الصوت. سيأتي شخص يقول لي: ألا يعتبر هذا تغييرا للصوت؟ ألا يعتبر تحريفا للحقيقة؟ لا، الصوت لما دخل بطبيعة الأجهزة الإلكترونية والكهربائية يفقد جزء من قيمته للضوضاء والعزل والأسلاك والكهرباء وما شابه، فيصل غير بالشكل المطلوب. فنحاول أن نحاكي به الأصل الذي خرج منه، الذي لن نستطيع طبعا، لكن إلى حد ما بتعويض ما فقده، زائد أن نباين مثل اللحام اللي بيحاول يبرز الدهن على اللحم تقريبا. نحن نحاول سحب هذه الضوضاء وإبراز بعض الموجات التي تهمنا في هذا الأمر. تعالوا نطبق على أرض الواقع. شو يعني فلتر؟ فلتر هو مكون برمجية نضيفها على أصل الصوت لنعالج مسألة فيها مشكلة أو نضيف قيمة أو نبرزها. أنا أعني ما أقول. كيف نضيف هذا الكلام؟ بمسك فلتر بحطه عليه؟ أكيد طبعا لا. الفلتر يا أخي الكرام هو مجموعة برمجيات بتكون في جزء منها في كل برنامج هندسة صوتية، بالإضافة في نوعيات من البرمجيات تشترى، وهذا الذي يميله الأغلب، وهذا الأمر يحدد ويتم اتباعه بناء على إيش؟ على خبرة ومعرفة وتجربة وذوق. أنا والله خلطتي في مثلا كنتاكي، أنا بشبه الأكل دائما لأنه هو أقرب مثال. تحط صلصة معينة، خلطة معينة في هذا الأمر، وعليه سوف أنصحكم بمجموعة من الفلاتر المدمجة في نفس البرنامج حتى أسهل عليكم. يا أخي طب ما هو مش راح يطلع صوت حلو؟ لا، اسمع عندي، شوف كل شيء له ميزة، علما أن هذه الفلاتر بالأصل أغلبها يكون قطع هاردوير حقيقية وتحول وتحاكى بشكل إلكتروني. بعيد عن كثرة الكلام، تعالوا نطبق على أرض الواقع. كيف أضيف الفلاتر؟ بدي أضيف الفلتر على هذا كيف أعمل؟ أمسكه وأحطه هنا ولا شو أسوي؟ زي البريمير في عندي شيء إذا بتذكر اسمه الميكس، حكيت لكم حطوا نجمة في دماغكم راح نرجع له. هاي الماوس امشي معي، ميكس اضغط عليها، هيو. في شيء اسمه انسيرت بدون ليش، اعمل زائد وضيف.
طب شو أضيف؟ طب كيف أعرف؟ أنا بحكي لك اكتب حرفين في أي برنامج اي كيو برو ايكولايزر. شو أسوي؟ فيش غيره، اكبس بالشمال. أنا مش فاهم، أنا خايف، صدقني لا تستعجل وخذ الأمور بهدوء وروية. ولن أضيف عليكم شيء، والذي سوف أقوم به الآن ومن يتابعني من المهندسين الصوت أو محبين هذا المجال يعرفون أنني سوف أعمل بالحد الأدنى من هذا العلم، والسبب في ذلك أن من يريد دخول إلى هذا المجال أغلبهم لا يعرف ماذا يعمل أو يخشى أن يقع في مشكلات. فلذلك سنقوم بتفعيل توليفات، خوارزميات أو فرضيات موجودة مسبقا تناسب على الأغلب إلى حد ما الصوت المستخدم. نحن مش راح نوزع موسيقى ولا نوزع أناشيد ولا شيء، علما أنا لست موزع ولا شيء، إنما أنا لي خبرة أريد أن أنقلها لكم. خالد من الآخر شو المطلوب؟ بتروح هنا طبعا الآن في فكرة أفهمك. أنت ضفت فلتر لم ولن يتغير شيء. في فراغ يوحي. أنا شغلت بس ما صار شيء نهائيا. لو طفيت من هنا راح الفلتر بالعدم، أو من هنا نفس الشيء، ما سويت شيء أنا. فراغ يوحي. طب ماشي، شو المطلوب الآن؟ المطلوب أنك تبدأ تضع مجموعة من التوليفات. أخي أختي الكريمة، في عالم الفلاتر والهندسة لا بد لك أن تسمع وتعتمد على ذوقك في السمع، لكن ضمن أطر. في الهندسة الصوتية هو واحد من الفنون المشتهرة في عملية صياغة وضبط الأصوات المطلوبة وغير المطلوبة. وعليه عملية الهندسة واختيار الفلاتر وكمياتها أمر ذوقي لا يوجد له قانون. لذلك الفن لا قيود له وله حدود لا تتجاوزها. شو يعني حدود؟ أن لا يصل الصوت لمرحلة يكون ديستورشن كما شرحنا في الحلقة السابقة، أو إن لم أركز عليها، يعني مثلا صار أحمر يروح مثلا يكون بهذا الشكل، أو نفتح شفت كيف صار هنا؟ هذا كلام مرفوض. طيب خلينا نطبق مباشرة ونستفيد من هذا الشرح إن شاء الله معكم، ونبدأ بكسب الثمار، وسوف تبدأ تشعر بالجمال من هذه الحلقة أو أثر الصوت. رغم أنه جميل سيزداد جمالا أكثر على أكثر للفائدة. طب لو بدنا نشتغل بشكل احترافي أكثر، الموضوع سوف يكون له شروحات طويلة. الكمبرسر واحد قد يحتاج حلقة وحلقتين إذا بدنا نتفصل، وعلما أنني للآن ما زلت أتعلم وسأبقى أتعلم. أوكي، بمجرد وضع أي فلتر هنا سيؤثر مضمونه على الصوت مباشرة. روح على الديفولت، مجموعة من الوزنيات الجاهزة أو خوارزميات، مباشرة بروح. إذا نشرح كل تفصيل ما راح أخلص، لذلك ما راح تستفيد. خذ الزبدة إلى الفوكال يعني صوت. افتح الفوكال، مجموعة من الأشياء، أي واحدة فيهم. شوف هو حط لك فوكال عمومي للناس كلها، ميل فيميل، صوت، يعني هو يقدر. أنا معكم الآن شرح أعمى، راح أشغل وأسمع اللي بحسه مناسب، امشي معي واستخدمه، حتى لو كان صوت بنت أو شاب بيمشي. الفروقات ترى لا تذكر، لن يتغير الصوت في النهاية. الصوت طالما طبيعي ما في مشكلة. نسمع. في فراغ يوحي بالعدم، ظلام دامس يغطي المكان. على فكرة تحتاج أذن دقيقة وسماعات نظيفة، وتستمع بالأذن. أنا حاط سماعات على أذني محترمة، مش أي سماعات من AKG وأرقامها ليست بالسهلة. ما حد يجي يقول مثلا كم أرخص سماعة $20، ما في، مستحيل. سماعات الهاتف السلك $20 صراحة. فلا بد أن تبذل إن كنت تود أن تسمع شيء محترم. ليش مش حاط صور السماعات؟ لأنه إذا بدي أفتح السماعات أسمع منهم سيعود الصوت للميكروفون ويتكرر ويزداد. والصواب في عالم الميكس تسمع، أنا بالنسبة لي، من سماعات مونيتر كبيرة مش سماعات أذن، علما أنه كله بيمشي، لكن أنا هذا ميولي. نسمع. في فراغ يوحي بالعدم، مش عاجبني هذا. ظلام دامس يغطي المكان. إلى حد ما هذا أشوف الأفضل أشرح لكم بشكل سريع. المنطقة هذه منطقة الباس أو البيس، هذا بشكل مختصر وسريع. المنطقة الوسطى منطقة صوت الجواب الوسط. المنطقة هذه منطقة الهاي العالي، الهايبر، السوبرانو إنجاز تعبير. تعال نعمل شيء يدوي، نخرب شوي. اسمع. هيبة تحبس الأنفاس. راح الصوت، ترى شهبا تكشف صار زي الهاتف. رجع هون. وجهها ملامح حياة مخفية. صار صوت قرار وراح الهاي.
أنا خربت شو أعمل؟ ديفولت، ترجع فوكال، لا مش أنا بتوقع هذا أحسن خيار عجبني، اللي هو المين روك في أوكس 2 أو فوكس 2. تعبر من بين ملايين، في نسبة قرار جيدة، في نسبة كذا مناسبة إلى آخره. ليش هذه النقاط أحيانا يكون في بعض الأصوات فيها مشكلات، نبحث عن النقطة والموجة السلبية ونحذفها. أشكال الكمبرسر وأنواعها لا تنتهي ولا يمكن حصرها، فلذلك لا نتوسع. لو طبقت كما فعلت أنا الآن، كافي ثم كافي ثم كافي. طيب نكمل. بين أجرام معتمة تسمى الكواكب، وأخرى مضيئة تسمى النجوم. جميل. للتذكرة لاحظ الصوت، خط واحد مونو، خطين ستيريو، عظمة الخالق، خطين ستيريو. إنها بعد أي عملية إيكولايزرينج وتخلص وتنظف، بتروح على الجيم بتزيده شوية صغيرة. طب ليش شو المشكلة؟ أنا بحكي لك. الزيادة هذه مقابل ما تعدينا عليه من أصل الموجة خسر شيء منه، فأروح أنا أدفشه، أدعمه شوي. فراغ يوحي بالعدم. جميل. هذا الدرس أكون أنهيت الإيكولايزر. الدرس القادم بإذن الله تعالى سوف نتحدث عن الكمبرسر، وبعده نكون قد اقتربنا من النهاية، وإن شاء الله تسعدوا بما سوف ترون وتحصلون على النتيجة النهائية. بارك الله فيكم، أحسن الله إليكم. لا تنسوا الاشتراك ودعم المحتوى بالنشر. بارك الله فيكم. أخوكم ومحبكم خالد النجار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.